وانا صراحة نعتبرها تصريحات جريئة وخطيرة. تقدر تقول ان العلاقة بين الجزائر وفرنسا انتهت، خاصة لما طلب من الروس انهم يجوا للصحراء وينظفوا النفايات النووية وقال عليهم نفايات المستعمر. يعني وهذه كانت إهانة لفرنسا في روسيا، يعني باللي دولة فرنسا دولة مجرمة ودولة ظالمة ودولة عندها نفايات نووية هنا وراهي متعمدة باه تأذي أهلنا في الصحراء. وهذه النفايات النووية من سنة 1960 وهي تسيي في قابلها قنابل تاعها هنا في الصحراء حتى لغاية 68 أو 67، ومن بعد هذاك المدة ظلينا نقولها لكم نيشان، عينا نحاولوا في فرنسا باه تجي تنظف في هذه النفايات وما بغاش تنظفهم وخلتهم هنايا يتاذوا منها الناس ويتاذوا منها النباتات.